هيدا الفيديو بس اللي عم نشوفه هلا على صفحتي، بدعيك انك تغير ما تتغير، بدعيك تحفظ كرامتك، رئيس الجمهورية رايح يصوت بحالة تحريك، مجموعة من العالم احتجت على مركب الموت بطرابلس، احتجت على شهداء بور بيروت، احتجت على شهداء خزان تلال، احتجت على شهداء تقوى والسلام، احتجت على وضع المعيشة عم نزل عم تهاجر بالبحر، احتجت على الكهرباء، احتجت على الطبابة، احتجت على مصرياتها وعنده صوتهم بوجهه. بيقروا مندوبين حرس الجمهورية ومرافقينهم بيلاقوا مندوب نحن التغيير بيقرب عليني ميشيل شامون ببلشوا فيه ضرب، ببهدلوه، بيشحطوه مثل الكلب، بيحطوه بيطبقوا له السيارة وعم يدعسوا فيه الفيديو قدامكم. بس بدي اقول هذا المشهد اللي بدعيك انك تغير بلبنان، شعب مصدر السلطات، انا بدفع الضريبة، انا بدفع التي بي ار، انا بساعد بمعاشك، انا بعطيك معاشك، انا بعمر البلد، انا اللي ببني هذا البلد، انا اللي بفلح بهالبلد، وانا بزرع هالبلد، وانا بصدر من هالبلد، هذا المواطن اللبناني، وجود هيك سلطة شوفوا شو عم يتعاملوا معنا. هي بيقولها قيادة الجيش وحرس الجمهوري، الرئيس موظف بفل، انت بتبقى بهالمؤسسة، هالمؤسسة لها احترامها، قيادة الجيش لها احترامها، جوزيف عون هو على راس هذه المؤسسة له احترامه، بندعي نطلب نحن من قيادة الجيش انه هيدا الشاب يفل ويرجع على اللائحة تبعيته، هيدا الشاب مشكلته انه كان اكس طيار وصار نحن تغيير، وعي شوي حب يغير، هيدا المشهد بيدعيكم وبيدعي كل مواطن لبناني وكل مواطن شريف وكل واحد بده يغير وكل واحد ما بده يتبهدل انه يغير بهيدا المشهد، شاحطين البني ادم، شاحطينه يا الشاب، عم يضربوه اكثر من 20 واحد مثل كلحه شايفه السامعين، حطوه بطبون السياره والله يستر شو بده يصير فيه بوزاره الدفاع او بحرس الجمهوريه، بس يا عمو فخامته انجعز انه وجهوا له كلمه، ليه عملت فينا هيك؟ ليش كذا؟ ليه قطعت الكهرباء؟ ليه ما عندنا مي؟ ليه مصرياتنا راحت من البنوقة؟ ليه اهلنا ماتوا بطرابلس؟ ليه اهلنا ماتوا ببور بيروت؟ ليه الشهداء متاخد حقهم؟ ليه ما تحاكم القضاء؟ ليه ما صارت تشكيلات قضائية؟ ليه ما صاروا عنا بلبنان وطن نقدر نعيش فيه بسلام؟ سألوها السؤال احتاج ضربوهم. عندك فرصة أخيرة، روح انتخبوا غير ولا حتتغير، ورح نشرحك كنا مثل هذا الشاب اللي صار، ورح يعملونا أقمع من النظام اللي حكى بلبنان، رح يعملونا أقمع من نظام إسرائيل اللي استحلت لبنان اللي مستحلي فلسطين، رح يعملونا أقمع من السوريين لما فاتوا على لبنان وبهدلونا، رح يعملونا أقمع ناس نحن بلبنان من وراء هذه السلطة. إذا هالسلطة دلت نحن حنتبهدل، صدقوني حنتبهدل. حضار الفيديو هذا برسم كل انسان حر وشريف، انه ما فينا نقول برسم السلطه عن السلطه فاسده. شكرا وثوره يا الموت.